شعائر صينية يفعلها الشيعة الإمامية. أثبتنا لكم في هذا البرنامج أن الشيعة قد أخذوا شعائرهم من اليهود والنصارى والهندوس والبوذية ومن بعض الحيوانات، شعائر خنزيرية وشعائر يفعلها الكلاب وشعائر يفعلها الزواحف. واليوم سنثبت لكم أن الشيعة قد أخذوا بعض الشعائر من ملاحدة الصين ونسبوها إلى الحسين رضي الله عنه، شعيرة التطبير على الرأس وضرب الرأس حتى تسيل الدماء. هذه شعيرة يفعلها الصينيون وأخذها الشيعة. شاهدوا ماذا يفعل هؤلاء الصينيون. نفس هذه الشعيرة أخذها الشيعة وسموها بشعيرة حسينية، ومراجع وكبار علماء الشيعة يدافعون عنها الآن، ويدافعون عنها من أي أحد يقول لا تفعلوا مثل هذا. ولكن الشيعة فعلوا هذه الشعيرة بطريقة مقززة أكثر وبإسال الدماء أكثر. شاهدوا. إلا لو سبب ضرر هنا محل حكي ونظر، وأنا سألك بالعقل مو بالتهجم والصياح. هم شفت مرة مطبر مات من نزف الجراح. علمتم من أين يأخذ الشيعة دينهم؟ يأخذونه من الصينيين ومن اليهود والنصارى والهندوس. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟